أنا بسميها كيكة السعادة لأنه كل لقمة منها بتخليني سعيدة ومزاجي عالي. كيكة لكل لماتكن وقعداتكن الحلوة. بصحن غميق بدي 4 حبات من البيض وفانيليا، بخفقن وبضيف عليهن كوب من السكر وبخلط لحتى يصير عندي الخليط أبيض. بعدين بضيف الزيت، بدي نص كوب من الزيت النباتي، وبخفق بالخفاقة لحتى يتقل عندي القوام ويصير كريمي. بنزل كوب من الحليب الدافي وبخفق لحتى أتأكد إنه السكر داب تماما. بنزل المواد الجافة، بدي 2.5 كوب من الطحين، 3 معالق من الكاكاو الخام، وظرف من ال baking powder، ولازم ننخلن كتير منيح. بخلط لحتى يتجانس الطحين مع خليط البيض، وبصب الخليط بصينية بايركس كبيرة لازم تكون مدهونة بالسمنة، وبعدين على الفرن 35 دقيقة على 180 بيكون جاهز. بسقيه حليب بالشوكولا أو حليب بالكاكاو أو نسكافيه مثل ما بتحبوا. بعد ما تبرد تماما منجهز خليط الكريمة الشانتيه ومنمده على وجه الكيك، ورح اكتب لكم كل المقادير تحت الفيديو. بعد ما تبرد الكريمة على الكيك كتير منيح منضيف جناش الشوكولا، والتزيين حسب الرغبة. أنا زينت بالبندق المجروش. شو بدي أحكي لكم على الطعمة، لازم تجربوها، ولا تنسوا ال like للفيديو.